أهلاً بيكم يا جماعة. لو شغالين في مجال الديتا ساينس أو الماشين ليرنينج، أكيد قابلتكم قبل كده مشكلة الديتا اللي مليانة فيتشرز أو متغيرات كتيرة قوي. في الشرح ده هنتكلم عن أداة نقدر نقول عليها أداة سحرية اسمها ال PCA. هنشوف مع بعض إزاي الأداة دي بتبسط الديتا المعقدة دي وبتورينا الأنماط اللي ممكن تكون مستخبية جوه. طيب دي هتبقى الخريطة بتاعتنا النهاردة. هنبدأ الأول بالمشكلة، بعدين نفهم يعني إيه PCA بالبلدي ونطبقها عملي، ونشوف إيه الفرق بينها وبين حاجات تانية، ونتكلم عن أشهر الغلطات، وفي الآخر نلخص كل حاجة. يلا بينا نبتدي. أوكي، خلينا ندخل في الموضوع على طول. قبل ما نعرف ال PCDA دي بتعمل إيه، مهم قوي نفهم هي أصلاً موجودة ليه. يعني إيه المشكلة اللي هي جاية تحلها؟ ببساطة المشكلة هي لما بيكون عندنا features كتيرة جداً. يعني تخيل كده إن عندك داتا فيها 50 عمود، 50 فيتشر. السؤال هنا، إزاي ممكن نفهم الداتا دي أو حتى نعرضها في رسمة؟ يعني إحنا كبني آدمين آخرنا نفهم بعدين أو 3، لكن 50 بعد دي حاجة مستحيلة. ومن هنا بقى بتبدأ المشكلة الحقيقية. والمشكلة دي في المجال بتاعنا ليها اسم مشهور قوي، لعنة الأبعاد أو ال Curse of Dimensionality. الفكرة وما فيها إن كل ما عدد الفيتشرز بيزيد، الداتا بوينتس بتبقى متفرقة وبعيدة عن بعض قوي. يعني بالظبط كأنك رميت شوية رز في أوضة واسعة بدل ما تحطهم في كوباية. ده بيخلي الموضوع صعب جدا على أي موديل إنه يلاقي باترنز، وبيصعبوا علينا إحنا كمان إننا نفهم أي حاجة. طيب بما إن دي المشكلة، إزاي بقى ال PCA بتيجي هنا وبتنقذ الموقف؟ خلينا نشرح الفكرة الأساسية بتاعتها كده بالعامية من غير أي معادلات ولا كلكعة. بص، الفكرة كلها ممكن نلخصها في تشبيه بسيط. تخيل إن ال PCA بتمسك الداتا بتاعتك دي وبتلفها عشان تورينا أحسن زاوية ممكن نبص منها على الداتا دي. الزاوية الجديدة دي هي اللي بتلخص كل الأكشن المهم في بعدين أو 3 بس. وخلي بالك، هي مش بتمسح فيتشرز، لأ، هي بتخلق محاور جديدة بتلخص الفيتشرز القديمة. فالنقطة المهمة هنا إن ال PCA بتدور على حاجة اسمها ال Principal Components أو المكونات الرئيسية. دي عبارة عن محاور جديدة، كل محور منهم بيشاور على الاتجاه اللي فيه أكبر حركة أو اختلاف في الداتا. الحركة دي بنسميها في الإحصاء ال Variance أو التباين، وكل ما التباين ده كان كبير ده معناه إن المحور ده شايل معلومات أكتر. يبقى الهدف بتاعنا إيه؟ إننا نلاقي المحاور الجديدة دي ونركز على أول كام واحد اللي لمين أكبر كمية تباين، يعني أكبر كمية معلومات. كلام نظري جميل، بس إزاي بنعمل الكلام ده بقى بشكل عملي؟ يلا بينا نشوف إزاي الخطوات دي بتترجم لكود نقدر نستخدمه على طول. من تحت لتحت كده، ال PCA بتشتغل بخطوات منطقية ومرتبة. أول حاجة ودي أهم حاجة، بتعمل standardized للداتا، يعني بتوحد مقياسها عشان مفيش فيتشر يبقى صوته أعلى من التاني لمجرد إن أرقامه أكبر. بعدين بتدور على الاتجاه اللي فيه أكبر تباين وتسميه PC1 وتعمل زي إسقاط للداتا عليه. وبعدين تكرر الموضوع وتلاقي تاني أهم اتجاه اللي هو PC2 وهكذا. وهنا لازم نقف وقفة. قبل ما حتى تفكر تكتب كلمة PCA، في خطوة إجبارية، يعني مش اختيارية أبداً. لازم نعمل سكيلينج للداتا. ليه بقى؟ لأن ال PCA حساسة جداً لمقاييس الفيتشرز. يعني لو عندك فيتشر بالجنيه وفيتشر تاني بالمليون جنيه، ال PCA هتبص على الأرقام الكبيرة وتديها أهمية أكبر بكتير، وده طبعاً هيبوظ كل حاجة. وعلى فكرة في بايثون الموضوع ده بسيط جدا، باستخدام ستاندرد سكيلر من مكتبة سايكت ليرن. الموضوع كله سطرين كود بالعدد، بتخلي كل الفيتشرز بتوعك ليهم نفس الوزن تقريبا. تمام، عملنا سكيلينج والدنيا تمام. الخطوة اللي بعدها إننا نستدعي ال PCA نفسها. هنا بنحدد لها إحنا عايزين نختصر الداتا دي لكام بعد أو كام principal component. مثلا هنقول N components 2 عشان عايزين نعمل visualization في 2D، وبعدين بنطبقها على الداتا بتاعتنا اللي لسه عاملين لها سكيلينج. طيب سؤال منطقي جدا، إزاي نطمن إننا ما ضيعناش معلومات مهمة في عملية الاختصار دي؟ هنا بقى بيجي دور حاجة مهمة قوي اسمها Explained Variance أو التدين المفسر. ببساطة ده بيقيس كل بعد جديد من اللي عملناهم، شرح أو لامم قد إيه من المعلومات الأصلية اللي كانت متفرقة على ال50 فيتشر مثلا. وهنا بقى بنشوف قوة ال PCA. بص على المثال ده، المكون الأول لوحده لخص 60% من المعلومات كلها، والمكون التاني لما 30% كمان. ده معناه إننا ببعدين 2 بس قدرنا نحتفظ ب90% من كل المعلومات اللي كانت في الداتا الأصلية. يعني اختصرنا 50 فيتشر لبعدين 2 بس، وخسرنا 10% بس من المعلومات. دي حاجة عظيمة جدا. والأحلى من كل ده،
إننا دلوقتي نقدر نرسم الداتا بتاعتنا ببساطة شديدة. بنعمل scatter plot، بنحط المكون الأول PC1 على محور X والمكون الثاني PC2 على محور Y. وهنا بتحصل اللحظة اللي بنقول عليها الصورة اللي كانت مستحيلة ومشوشة في 50 بعد فجأة بتبقى واضحة قدامنا في بعدين 2 بس. بنبتدي نشوف مجموعات أو clusters، بنشوف patterns كانت مستخبية تماماً، وفي أحيان كتير بنلاقي إن الكلاسات المختلفة في الداتا بتنفصل عن بعضها بشكل واضح قوي. تمام. ال PCA أداة جبارة بصراحة، بس مهم نعرف إنها مش الأداة الوحيدة في السوق للمهمة دي. في تقنيات تانية زي ال TSNE وال UMAP. خلينا نشوف مقارنة سريعة بينهم كده. الجدول ده بيلخص لنا القصة كلها. ال PCA زي ما قلنا linear، يعني بتفترض علاقات خطية بين الفيتشرز، بتشوف الهيكل العام أو الجلوبال ستراكشر للداتا. على الناحية التانية ال TSNE وال UMAP دول non-linear، يعني بيقدروا يشوفوا علاقات معقدة أكتر زي اللفات والمنحنيات. ال TSNE بيركز أكتر على اللوكال ستراكشر، يعني إزاي النقط القريبة من بعض متجمعة. أما ال UMAP فده يعتبر الأحدث والأسرع، وبيحاول يوازن بين اللوكال والجلوبال ستراكشر. وزي ما بنعرف إزاي نستخدم الأداة صح، لازم كمان نعرف إيه أشهر الغلطات اللي الناس بتقع فيها عشان نتجنبها. دي أشهر كام غلطة ممكن تبوظ لنا النتائج. أول وأخطر غلطة إننا نطبق ال PCA من غير سكيلينج، دي كارثة. الغلطة التانية إننا نختار عدد الكومبوننتس بشكل عشوائي، لازم نبص على الإكسبليند فاريانس الأول. تالت حاجة إننا نفتكر إن ال PCA بتعمل feature selection، لأ، هي بتعمل feature extraction، يعني بتخلق features جديدة من القديمة. وآخر حاجة إننا نستخدمها وخلاص، من غير ما نكون عارفين إحنا بنعمل كده ليه. هل عشان الفيجواليزيشن؟ هل عشان نسرع الموديل؟ لازم يبقى فيه هدف واضح. طيب خلينا نلم كل الكلام ده في الخلاصة السريعة. كام نقطة كده لازم يفضلوا في دماغنا؟ الزتونة كلها في الكام نقطة دي. أولاً ال PCA بتقلل الأبعاد وبتحافظ على أكبر قدر من الفيريانس. ثانياً السكيلينج قبلها مش رفاهية، ده فرض. ثالثاً هي واحدة من أحسن الأدوات للديتا فيجواليزيشن، مفيش كلام. رابعاً لازم نفتكر إنها بتفترض علاقات خطية في الديتا. وأخيراً ال PCA مش فيتشر سيلكشن، يعني مش بتختار أحسن فيتشرز، هي بتدمجهم كلهم. اللي شفناه النهاردة هو إزاي ال PCA بتساعدنا نشوف الصورة الكبيرة، الهيكل العام للداتا. وده بيخلينا نسأل سؤال مهم، طب يا ترى لو الداتا بتاعتنا فيها علاقات أعقد مش خطية، إيه الأنماط التانية اللي ممكن تكون مستخبية؟ وإزاي أدوات زي ال TSNE ممكن تكشفها؟ يمكن ده يبقى موضوعنا المرة الجاية.